الزهراء مو بالميم. المهم لقيت صورتها وين يوم عنده خبر صار جهاد كسوك صار جهاد بيتين. قلت لها ست هسه صورتها. قال لي ست تدرين هي دافعت لنا فلوس حتى نخلي صورتها. قال بس يومين، قلنا لها يومين اعلان بيومين، قالت اي توسلت على الاعلان، بس انا شنو ما ابد خبرنا بخمره. سويت كان يقول لي تمارا يمك بعد خلاص ولا جزء تنزل، كان عندنا 4 اجزاء وياه، مال اقتحام مالي 4 اجزاء وياه. قلت له صارت سالفة ابو خمره، قال لي هاي ال10 الجاية الك. اي ابغى تكذب صدقيني. المهم قلت له ابو خمره هو راسه خاف مني. اي الله، قال لي صدقيني انا الزهراء ما تعرف تمثل اصلا. الله لا يوفقك، خربتي سمعتي، الله لا يوفقك. قال لي تمارا شو اسوي بس هي اعطتني فلوس. قلت له والله لا كذا مبروك حبيبي على بعد ما خربت سمعتي تقول لي مبروك. من خربت سمعتك يا حبيبي يا ابيض؟ حياتي خمر الزهراء. الو زهراء شلون تقول لها؟ قلت لها.